ملغيين في خاطره، ملغيين. حنا تصور فاش جا سيدنا لهنا خرجنا باش سيدنا يشوفنا زعما، وجابوا لنا الرايس ودوروا لنا على الدار كامل الرايس. اذا هاد الدار مهجورة ما فيهاش الناس، ودربنا المخازنيه في الباب. ما خلاكمش تخرجوا عند سيدنا؟ ما خرجنا، ما شفنا، سدوا علينا بالسداد بالنية وبالصح، ما خلاوناش نشوفوا حتى حاجة. السلام عليكم، تحية طيبة للجميع. كنرحبوا بكم من خلال هذا الفيديو الاخوان. هذا ماشي فيديو باش نضحكوا ولا باش نوريكم شي منظر طبيعي ولا شي حاجة. هذه واحد الحالة انسانيه اللي خص جميع المغاربة يتضامنوا معاها، وخصهم يبارطاجيو هذا الفيديو على الاقل. كاينين الناس اللي كيدعموا بال partage، هذوك راهم هما اللي كنعترف بهم بانهم كيديروا واحد الخير كبير، لان كيوصلوا الصوت لدوك الناس الكبار اللي ما غاديش يشوفوا بحال هاد الناس هادو. المهم كنتواجدوا في عين الشجرة، جماعة ورزاق. الاخوان هذه راه حاله، راه الانسان خصو يتفرج ويسمع لهذا الشيء هذا اللي غيقولوا هاد الناس. هذه راه حاله انسانيه راه كتضر في القلب. بعدا قولي لنا بعدا السمية هي الاولى. انا سميتي رشيده بن دريوش، والحالة ديالنا عايشين لا اله الا الله محمد رسول الله، وليك الحمد وليك الشكر، اللي ربي كبير والحمد لله. ومازال الوجوه بحال وجوهكم هكا كيتفكروا المساكين بحالنا وكيتفكروا اللي ما عندهمش. اما حنا عايشين الحمد لله والشكر لله، عايشين بواحد مشقة النفس باش عايشين. هاد الدوايات، ها الراديونات عندي عاد الخميس الاخر وما لقيت لا باش ندير راديونات لا باش نشري الدوايات، واحد الحالة ليلة. وخواتاتي ها انت تشوف لا والدين. شحال ديال الوقت باش توفاو الوالدين؟ الوالدين راه دابا توفاو تقريبا، دابا هادي شي 28 عام باش توفاو لنا الوالدين. 28 عام وانتم عايشين؟ وحنا هكا كيصرف عليكم؟ الله تعالى وتبارك عايشين معذبين وصافي، معذبين واحد الدرجة ما تصورش. دابا انتم ما غتقدروا على خدمة؟ انا اعيذ بالله من قولة انا كنت قبل ما نمرض انا خدمت على خواتاتي هذا في الديور باش نعيش خواتاتي، وخلاونا خوتنا صغيورين. انا خدمت على خوتي في الديور، انا اعيذ بالله من قولة انا والله العظيم الا خدمت على خوتي انا في الديور في هذه الحالة اللي تشوفوني فيها. شحال بكم دابا نتوما هذه؟ اربعة د الاعاقة حنايا. اربعة ديال الاعاقة. يعني انت اللي شوية فيهم كبيرة شوية. انا اللي كنت شوية بقوة التماره على خوتي. ها انت دابا شفتوا الحالة ديالي اللي كليتها في صحتي بجميع الامراض، ما بقيتش قادرة حتى على حاجة. كيفاش كديروا في الدار وكتعيشوا؟ والله كنعجنوا راسنا، كنطيبوا راسنا، الفران ديال الطين نخبزوا هنا من البوطه غالية. ها انت كنخبزوا بالعواد، كنطيبوا الخبز بالعواد من البوطه غالية، ما نقدر حتى على حاجة. على الاقل بدا غيكونوا بحال دابا كيعاونوكم، كاين شي مساعدات تمشي جيه؟ ما عمرنا نشبروا شي ريال من شي واحد حتى من الدعم. ها لا واش كيعطيكم ما كتشبروش ولا ما كاينش اللي كيجي عندكم؟ ما كاينش اللي. حنا هنا ملغيين في خاطره، ملغيين. حنا تصور فاش جا سيدنا لهنا خرجنا باش سيدنا يشوفنا زعما، وجابوا لنا الرايس ودوروا لنا على الدار كامل الرايس. اذا هاد الدار مهجورة ما فيهاش الناس، ودربنا المخازنيه في الباب. ما خلاكمش تخرجوا عند سيدنا؟ ما خرجنا، ما شفنا، سدوا علينا بالسداد بالنية وبالصح، ما خلاوناش نشوفوا حتى حاجة. لا حول ولا قوة. بعدا على الاقل غتكونوا كتعاونوا بديك 10000 ديال امو اللي كتجي اللي كيعطيو. فين انسعى نشدوها حنا اربعة الاعاقة، نشدوها حنا جوج. وانا دابا اعيذ بالله من قولة انا مشيت نصاغب هذيك الورقة الصحة، قالوا لي لا ما يمكنلكش تصاغبها باش نصايب هاد الراديونات. قالوا لي لا حيدوها لك مع المدة اللي وحده بوحده اي حيدوها لا، عاد بقى تخلص 3000 ريال كل شهر على حساب ديك امو. لا حول ولا قوة. وانا ما عنديش، وفي التالي ما صايبت حتى حاجة وجلست. هذه تقدري تدوي معنا شوية انت؟ انا ما عندي ما نقول، صافي هضره عيا. قولي غير الحالة انت راكي دابا الحالة ديالكم هنا، حنا اللي جينا وشنا كيفاش الحالة دايرة، يعني ما فيها باس. بحال هي الحالة هي باينة، انت تشوف الحالة هي باينة. الاخر ما عنده لا مدي يخدم عليك ولا مدي يعطيك ولا مدي تفكرك ولا حتى حاجة، انت تشوف الحالة هي. لا حول ولا قوة. شنو تقولوا دابا للناس اللي غيشوفوكم في المغرب كامل؟ شنو اللي شاف فينا لوجه الله، الله يرحم له الوالدين، اللي شاف فينا راه ماشي باش يعطينا، بيعطي الدنيا والاخرة، باش يعتقنا حنا في الدنيا ويعتق راسو هو في الاخرة. حنا محتاجين لواحد الدرجة ما تصورش، والحمد لله والشكر لله على كل حال. اذا الاخوان كما كتسمعوا راه حاله انسانيه اللي كتشف فيها الاخوان صراحة. هادو ناس اللي كيخموا من السيمانة للسيمانه باش غادي يتسوقوا، باش غادي يمشيو للسوق، باش غادي يجيبوا لقمة العيش، لان كما كتلاحظوا كانوا غير كبار وبالصحه ديالهم راه غادي يمشيو يخدموا. هذا دابا نتوما كتشوفوا الاخوان الحال. شحال من راديو هادو ما دابا عندي هادي سيمانه. شوف هذا الاول، هذا الثاني، هذا الثالث، هادو ديال السيمانة، الرابع. والله ما لقيت. كما كتلاحظوا الاخوان ما لقيتش باش ندوز حتى شي واحد. هادو ما عندي دابا حاليا.